وصلنا على عيناتها. صفيت السيارة، طلعت الدرون وقرب. شو عم نعمل هون؟ تعال نشرب قهوة. جينا نشرب قهوة عادي. يا أحلى من لبنان. مرحب. اهلا وسهلا. اهلا. البيت بيتكم، يا هلا فيكم. يا هلا يا هلا يا هلا. جنة من الدولار يا محل العصفورية، ضيعنا بسوق الأسعار ليرتنا اللبنانية. عينك على الأسعار تشوف ونصفى كيلو الملفوف، على الأفران صفوف صفوف من عبكرة العشية يا محل العصفورية. ومين بياكل لحمة مين غير المدخول ملايين، لو رحت تعبي بنزين بدك تنطر ظهرية يا محل العصفورية. 85 وي من 85 وي حالة معلوم. هاي هي بس جامعتنا احلى جامعه ولقمتنا يا هلا يا هلا يا هلا بالربع يا على هلا كل شيء مطايمين. هلا عيني هلا بنحب احلى بلد بالعالم. لك ايه والله. اهلا وسهلا فيك. وهيك هو ببلش النهار. هو شفت حاجة الله. هيدا عمرو المرحوم ابوي بسنه 1940 بعتقد. البيت الارض ملك الوقف. تعمر البيت الى ان جدي وستي توفوا وولاد عمي توفوا، صار البيت بالاصهار بيستردوا الوقف. هلا شاب عندنا طليع اسمه توني سعاده عمل جمعيه درب العين. هيدي جمعيه بتهتم بالتحويج، بتهتم بالبيئه، بتهتم، بيعملوا هيك رحلات ميدانيه. قاموا استاجروا البيت من الوقف وجددوه. عيناتها اصلا اسمها عينوتو، ما معناه بالعربي مجموعة عيون، لأنه إذا بتبرم فوق في بتلاقي هون النابع، هون عين نبع الكذاب يعني بينبع سنة وسنة لا، هون مجموعة عيون. انا وسي على الطريق على ساعتين وشوي طريق. انا قايل رحت على محل كتير بعيد وعم بسأل حالي السؤال مين سكنوا من زمان وليش قرروا يقعدوا هون، وانت هلا يمكن جاوبتني انه الرومان قرروا عن بيت هون. هلا واحد بيوصل بحس حاله بالجنه، مش عم بقول انه انتم عايشين بعيد، بس كيف اخذوا قرار جدودكم يبلشوا هون؟ هلا لا، جدودنا نحن مش من زمان، لما صار النزوح البشراني من بشري لهون تغيرت وجه الضيعة، صارت كلها من فرد عائلة. إذا بتلاحظ النزوح البشراني عينيتها بترحمي، بشويت بتكيروت، برقة بيت جعجع، عيون أرغش بيت طاق. يعني كل عائلة أخذت مطرحهم. السبب هو للزراعة. بشري ما في أرض للزراعة، هون الأراضي واسعة بيقدروا يزرعوا ويستثمروا يعني ولا مرة أكلت منقوشة بندورة، مش بيتزا، منقوشة بندورة. رائعة رائعة رائعة. وشو الأهم؟ بطاولة مثل هاي هو بندورة بلدية الجبلية. أنا الدكتور سامي رحمي، طبيب. هون بلبنان وقفت الطب، هلا أنا عم بروح بعمل بفرنسا بعمل رامبلاسمون. كلنا بنعرف الرومان زرعوا عنب بلبنان، عنب بلبنان الأكل كتير معروف،
بس ولا مره يمكن حدا فكر انه فينا نزرع هون على 1700 متر 1800 متر عنب من الاهم يمكن بالعالم لنبيد. كلنا تعودنا على البقاع. كيف اجت الفكره؟ كيف بينت الفكره؟ برجع بقول من الاهم بالعالم، واغلبيه القنانين نبيد اليوم بلبنان المشهورين وربحوا اووردز بالعالم بدايتهم عن بيتهم من هون. صحيح. كل الخمارات اللي بتاخد منها عنب اللي بدهم يعملوا الطبقة الأولى من عندهم وين ما كان بدهم يحطوا عنب من عيناتها. هلا نيجي العنب بعيناتها غير عنب منطقة السهل. أنا عندي أرض بالسهل كمان عنب بيعها بقى أرخص من هون. يعني البرهان إنه اللي بيشتري من عنا هون بيدفعوا أغلى، مش كرمال سيد عيوننا، كرمال نوعية. تشوف عنب مع احجار هالقد، هل هيدا الشيء بيساعدها بيخلي المي فيها اكثر؟ معقول يكون قصه الحجار والتراب عملت منها هالشهره؟ الحجار والنوع الارض الخفيفه بتعطي نوعيه كثير عاليه. اول شيء النصبه ما بتحمل كثير، بتستوي على رواق، ونوعيتها بتسقي على الارض. عم شوفهم قديش الحجار مسقعين. اي صحيح. ومش من عندي انا، اللي عم بياخذوا العنب بيقولوا انه نوعيه البيض اللي بيطلع من عيناتها هاي ليفل، يعني كثير كثير مهم. هلا نيه صحيح انه الكروم هون ما بتعطي قد الكروم بالسهل، بس عندك نوعيه. هيدي النوعية كالادوك إحدى أنواع النبيد المشهورة بالعنب، وهيدي من أجدد أنواع العنب الجديد، طعمات جديدة. هلا هون الأرض كلها سوا 15 دنم أو 1500 متر مربع. هيدي مزروعة كلها سوا كالادوك. نوعيتها من الأنواع الجد جيدة، طعمة أنت دقتها ما بعرف إذا فيري سويت من جوا، وقشرتها كثير سميكه، بتعطي طعم كثير حلو، لون احمر بعتقد بالقنينه ماكسيموم مهم. نحن عيناتها من أيام قبل الرومان، هي أرض عنب. ولما صار هالوجع بلبنان سنة 75 المرض، أنا بسميه مرض، مرض العنب معه وحس مع الشعب ويبس كل الكروم فرد مرة. يعني تشوف شو أهميته، شو علاقته بالإنسان القوية. هلا مع الدكتور سامي سنة 99 جينا نقلنا على غير أرض، ونوعية كان جيدة للعنب وكل الناس راكدة وراه. القطف بيصير ساينتفكلي، يعني بيصير وقت، مش شكله حلو مهضوم. لا علميا. ايه علميا. يعني بدنا نشوف نحن الالكول قديش بيكون فيه. اذا بدك تعملوا روزيه، بدك تعملوا فين روج، يعني في عده انواع اللي بدك تعملوا فيه. اخذنا العنبات دغري لازم يروحوا ينعصروا اليوم. بتنقصهم، بتقطفهم، بتحطهم. نحن ماكسيموم الساعه 10 11، انا بحكيك عني انا، بيكونوا باردين. بنحطهم بوسيله النقل اللي هي مفروض تكون مبرده، وبتروح دغري على الخماره. بالخماره بيعصروهم بزيت النهار، لانه اذا بقيوا اكثر نوعيه هذا العنب بيعطي حموضه، ما بيسوى. البطاطا ولبنان شغله كبيره. لليوم باخر سنه صورنا المكنه كتير كبيره اللي بتشيل بطاطا للتشيبس، يعني معمل. صورنا الفدان كيف بيحكي هو وياه، بيقول له يروح شمال يروح يمين. صورنا البغل، صورنا الحصان، وهلا التراكتور. في عده طرق لواحد يشيل بطاطا، بس بالاخر الاساس بطاطا من الارض. هات شو شايلين. هلا اليوم ميني موسم. فادي وجون. ايوه اخوه هون، اخوه هون، بس معزه
ما عملناش ثاني 40 سنة 40 سنه بس معزه. طب شو سر المعزه وضيعتكم؟ هيدي المنطقه هون بشري ما بياكلوا الا معزه، ليش؟ أولا المعزة لحم نظيفة وبتلعب الجراد عندنا هون، وربيع طيب وعشبة طيبة وجمس الدين طيب، وأنا مثل ما بدي طعمي لك ابنك بدي طعمي ابني. من وقت ما وصلت المعزه لعندكم قديش بدها وقت؟ كيف بتذبحها؟ قديش بتريحها؟ اوكي. نذبحها، بنبلش بعملية الصلخ، بنشيل الحواشي تبعها، بنبلش بعملية الجرد مثل ما صارت هلا، بنريحها شوي قبل ما تفوت على البراد لأنه اللحمة بتكون بعدها سخنة وتفوتها على البراد. قديش لازم تضل معلقه هيك؟ يعني بالقليلة ساعة. على القليل ساعه. فوز فوز النبأ دغري لهون. رائعه. وش هيك صور اعمل معروف هون. هذا تعال هذا بين. هذا ابني لك زيت فون. هذا يا يلا جاي. بعد ما تعرفت على جابي صديقي اللي بيجيبني لهون من 8 سنين، هو قال 6 بس هي 8، ومن وقتها تعرفنا على بعضنا بيقول لي ضيعتي 8 سنين، فاذا حتى على باله يعمل معي شيء منيح ما تنطنوا 8 سنين. جينا على الضيعه، خبرنا كيف هون على الطريقه غير شكل. عم تاكل بلا بصل وهي بس كرمال؟ بلا بصل. هي كرمال يعني. هي كرمالك انت. ما بتسوى بلا بصل. بيحكوا بالقول لأن أساسا هون كانوا يحكوا سرياني. مثلا عيناتها اسمها عينوتو، الباب اسمه البوب، الشباك اسمه الشباك. هلا اللي ما اختلطوا بالمدينة بعد اللهجة ما تغيرت، وحتى أنا شخصيا أوقات بتفلت معي وبرجع للهجة الأساسية. يعني عرفت كيف إنه القصة للأصول السريانية القديمة تبعنا. يعني انه معقول نوصل على عيناتها وما ندوق التفاح؟ لا انا مد النظر صناديق، بس نحن رح نقطفها طازه من الشجره. بدي ابلش بالسؤال اللي بسأله لكل العالم. مور بس كل واحد بيقول انه ضيعته عنده اطيب تفاح. مزبوط. طب خبرني ليش؟ نحن هان بهالوادي بكل عينيتها، مش هذا بهالوادي، هذا التفاح هذا بذري، مش انه شلش بذري، وهذا الله وفقنا فيه. لكن عيناتها عندها اطيب تفاح. ها عينيتها طب التفاح. عينيتها. شو حلوه الارض، شو حلوه الارض، طلع على الارض. يعني رح نوطي سوا ونشوف تفاح على مد النظر. اسمع شيء بيقولوا an apple a day keeps the doctor away. يعني التفاحة بالنهار بتخليكم بعاد عن الحكيم، التفاحة من هول بتخليكم تحسوا حالكم عايشين بالجنة. معقول؟ ادكتيف. ها؟ عن جد؟ هان يا حكيم انا بيري متبين. هلا هان على الضغط هذا. من اقدم مطاحن لبنان اللي بعدها ماشي. شفنا واحدة برشعين وهيدا الثانية بعدهم مثل ما هن، صوت المي عم تسمعوه هلا دارد،
لازم نبلش من تحت على ضغط المي، تبلش تبرم الحديده التوربين، عتمه مزبوط، بس حجر خشب. جد 200 هاي 1500 مظبوط 1500 هالقد قديمه. جدي اصلا بيعمل جريش بيعمل برغل. حجرات بس بدك تنقشوا بتقلبوا له عده، صرت تنقشوا تاخذ مطرح الحب. انت وين على المسرح؟ مع بي طلع بتعلم حدا من بعضك؟ اخوتي ولد اخوتي يعني لايك كما سألوا من ايام نابليون قالوا له من جدك؟ قال لن انا اليوم محافظ على تاريخ جد. هاي الدنيا ما بيحافظ على تاريخه ما وقف. لك وين رحت العالم بدها تطور، يعني من الأسفل إلى الأعلى. وصلت العالم على المريخ كما سألوا ماسترو، قالوا له شفت على ظهر القمر شو فيه؟ قال لن فليتمجد الخالق. بقى يتمجد الرب. جدي طعمة خبز من هاي منطقة كلها، كان الرغيف بإنسان لتأخذنا. ولو رخصت الأرواح بس كانت الأرواح غالية. ليش؟ كان ما في تفرقة بين بعلبك أو بين الداير أو بين خليفة أو بين بشري أو بين المنطقة كلها. كانوا يقولوا نحن إيه أجا ما بنرجع لأرضنا ونمتحنا والعملنا ونزرع حنطة أو غير حنطة، فلاح مكفي سلطان نافي. اللي عطاه جدي هلأ اليوم عطينا إياه نحن بألف خير. بيوتنا مليانة من أخلاق، من مربى، من كرم، والكريم الله. أجا بنرجع لتاريخنا نحن ما بنجوع ولا بيصرنا شيء. كانت العيال 10 و15 اليوم 1 و2 بكي ونحيب. ليش؟ ما بقى في محبة. المحبة هي قال المسيح ب4 إنجيل: حبوا بعضكم بعض كما أنا أحببت. جمعية درب العين هي جمعية بيئية وسياحية واجتماعية، تأسست من 4 سنين، أسسها طوني سعادة، هو ناشط بيئي. عم بتجربوا تساعدوا شوي المنطقة تندعم سياحيا وبيئيا. هون في عنا تريل شغالين عليه من 3 سنين، سميناه الدرب إلى العين، لأنه ببلش من منطقة اسمها كرم الخان وبينتهي بهو العين تبع عيناتها النبع الرئيسي. وين وصلنا؟ أول شي بلشنا بالشلال، بعدين في بيت كثير قديم. هلا بنوصل على بيت البيك، هو أول بيت تعمر بعيناتها على إيد بيت عيسى الخوري. قديمة وفيها جورة بنصها وبعدها ماشي خضرة معنا مهترية من جوا. ذكرتني بالزيتون اللي بيكون مهتري من جوا بس منيح، اللي ببرهن انه الغذاء تبع الشجرة بالطرف. أربع مطاحن هون ويمكن شي 10,000 بلبنان، بيناتهم وحدة بعد ماشية يلي هي تحت بالضيعة. شي بوجع القلب من مال، ومن مال بنقول يمكن هالأيام رح تجبرنا نرجع نظبطهم كلهم سوا، فإن شاء الله كلهم بيرجعوا بيترمموا وبنرجع على الأيام القديمة، على أيام جدودنا يلي كان فيها بركة. شو حلوين كل صخرة هالقد وبعدهم. مختار خبرنا عن التونيل. هذا التونيل نحن بتعرف منطقة هون عندنا جنينات كتير وما في عندنا مي. هذا التونيل فايت 300 متر الجو. كنا هذا عملناه سنة 2014.
لا ما الهدف خوفكم، بس لكم انا عطني ماكسيموم. فايتين 300 متر صار منهم فينا نقول لكم شي 75، تنشوف قديش بنقدر نوصل بلا ما نخاف. لا قصدي بلا ما نتلي حالنا مي. يلا ليتس جو. اول وقفه على 100 متر، برد ماكسيموم، عم تبرد اكثر واكثر، وعم نسمع صوت مي جوا مثل كانه في شي كيف او شي جوا. الرطوبه بلشت تقرب شوي شوي، وبس بعد ما في مي على الارض فينا نكفي. وصلنا على محل ما فينا نوصل بلا ما نصير اجرينا مي. 150 متر، بعد في 150 متر تانيين، بس المي كمية المي. وهلا وين؟ باخر الصيف يعني اول شتوي، بعتقد تطلع لها بعد شي نص متر او متر كمان. هلا ما بقى تعطش عيناتها بعتقد ابدا، وفي كمية مي حرزانة حرزانة. اذا الله بيريد. وفوق الدغري في عندكم مثل حرش، فينا نقول حمى صغيرة فيها شجر. نحن في عنا الجرد، نسميه جرد عيناتها، اللي هي الارض القاسي اللي ما فيها كتير نباتات. في مساحة مهمة بعيناتها. بقى تقريبا بلش من حوالي 5 سنين بلش عملية ريفورستريشن، تحريج أرز، لزاب، سندان، اللي هن الشجر اللي بيقدر بيعيش بهالمناخ الشتوي القاسي. على فيك بروح ايه حط لي بعد ساعه هيك نحن هون عندنا بيكنيك. تجي العالم اذا بتحب هي تعمل اكلاتها بايدها، تشوي على ذوقها. وعندنا فرع تاني، قسم تاني، نحن بنقدم كل شيء سيرفيس، كيس عرق، اكل لبناني. نحن على نبع عيناتها علو 2000 متر. جدرة لوبي. وهيدا معكرون بتوم بلا توم، معكرون توم بلا توم. كله بلدي. طب بقدونس بلدي من عنا، من جنينة. البندورة من جنينة، الورق عريش من عنا، البصل من عنا، الزيت نحن بنصنعه. شيء كثير طيب هيدا الشيء. طيب بده دايت وبكون. ضيعة فيها بركة كتير. متروكة شوي بالجبل، ونيالهم عايشين على رواق. بيوت قديمة، أرض كتير خصبة، الناس بتعقد، كرم، ضيافة، رواق، والطقس بيسطل. قديش تقليدية وقديمة. في كيوسك كتير مهضوم وجديد، من بعدها نهار الرائع. بستناول قهوة تحلية وبسوق تقريبا ساعة ونص على بيروت، واكيد ما رح تكون اخر مرة. وعدتهم اوريدي للشباب ارجع بالشتوية. يلا قهوة، كراب، شي سويت، ليتس جو. اهلا بالشباب. نحن التقينا تقريبا من شي 3 سنين بجوني. شو جابكم على عيناتها؟ نحن تلاقينا بجوني مزبوط، وهلا نحن بعيناتها بسجن تريل. جوني بعدنا تحت، ونحن هلا هون. عنا اول شيء كل شيء سكري وساليه. عنا كل انواع الكريب. جبنا المدينة على الضيعة اللي هي عيناتها. كانت ست تلف لي عروس لبنة بفرنسا، ست ولا صاحبي كانت تلف له عروس كريب مع شوكولا وبنان. يمكن هيك. شغلة كبيرة. حبيت الكريب أول شيء على شوكولا، حبيت أنا محمصة،
حبيت كتير انه محمصه. الموزه بقلبها في كاتشة شوكولا دارك ميلك، الكريب شطتريلتي والموزه بكل كاتشة. قطعة لينها بتكون دلعة بس ابدا ابدا ابدا. كنت سميها شوكليت اكسبلوجن، قرشة الناتس جوا كتير عملت فرق. عدة انواع شوكولا كلهم مع بعضهم. دقيقة ما طعمت بعد. رح اترك لك كريم، رح اترك لك، ما تعطل هم. خلص رح اترك لك. يلا اطلب وحدة غيرها خلص.